بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه هي المحاضرة العاشرة في موسوعة فوارق لغتي سلسلة السياق والوزن، وهي بعنوان كفر النعمة. الشكر يضاده الكفر، شكر بوزن فعل، كفر بوزن فعل. الكفر إما أن يكون مقابل الشكر إذا كان أمرا متصلا بالنعمة، لأن الشكر إنما يكون على النعمة، وإما أن يكون مقابل الإيمان، الكفر الذي هو مقابل الإيمان أو مضاد للإيمان إذا كان أمرا متصلا بالعقيدة. الكفر أصل معناه التغطية والستر، كفرت الشيء غطيته سترته. فالكفر هو تغطية النعمة، سترها، نسيانها بتغطيتها وسترها وكأنها غير موجودة. الآية تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. سورة إبراهيم الآية 7. ولئن كفرتم أي كفرتم النعمة، سترتموها، غطيتموها، نسيتموها، فلم تحفظوها بشكرها. الآية فيها مقابلة بين لئن شكرتم ولئن كفرتم، وهذا دليل على أن الشكر يضاده الكفر، أو أن الشكر يقابله الكفر. هناك دليل على وجود مصطلح كفر النعمة، وهو ما جاء في قصة نبي الله سليمان صلى الله عليه وسلم، إذ تقول الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. سورة النمل الآية 40. لاحظ: أأشكر أم أكفر، أي أكفر كفر نعمة، لأن نبي الله سليمان صلى الله عليه وسلم بعيد عن كفر الإيمان بالضرورة لكونه نبيا. إذا سأل سائل فقال: كيف أعرف الكفر الذي هو ضد الإيمان نحويا؟ قالوا: إن الكفر الذي هو ضد الإيمان يتعدى بنفسه، أي يجيء الفعل معه المفعول به مباشرة. الآية تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود. سورة هود الآية 68. كفر الفعل وواو الجماعة الفاعل، ربهم المفعول به مباشرة، كفروا ربهم. كذلك فإن الكفر الذي هو ضد الإيمان يتعدى بحرف الجر، أي يأتي مع المفعول به حرف الجر. تقول الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. سورة التوبة الآية 54. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. كان من الممكن أن تكون الآية كفروا الله ورسوله، كما جاءت الآية: ألا إن ثمود كفروا ربهم مباشرة، يتعدى بنفسه، ولكن هنا يتعدى بحرف الجر، كفروا بالله وبرسوله، أي يأتي حرف الجر الباء مع المفعول به في المعنى. هذا لا يعني إطلاقا أن المفعول به مجرور، فلا نقول كفروا بالله الباء حرف جر والله لفظ الجلالة مفعول به مجرور، لا، هذا لا يكون، ولكن نقول الباء حرف جر والله لفظ الجلالة
اسم مجرور بالباء، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره غير المنونة لأنه علم، والجار والمجرور متعلق بالفعل كفروا. كفروا بالله، كفروا بالله. ولا نقول أبدا إنه مفعول به مجرور بالباء، لا نقول ذلك أبدا. علامة أخرى على الكفر الذي هو ضد الإيمان نحويا، قلنا إنه يتعدى بنفسه، وقلنا إنه يتعدى بالباء، والحالة الثالثة أنه يتعدى بلام التقوية. لام التقوية ببساطة كما أن الباء دخلت على المفعول به في المعنى وليس في الإعراب، فإن اللام تدخل على المفعول به في المعنى وليس في الإعراب. ليس معنى ذلك أننا نقول مفعول به مجرور باللام. أولا لام التقوية حرف جر عادي جدا، ولكنها لتقوية المعنى وتوكيده. الآية تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. سورة الإسراء الآية 27. كفورا، كفور صيغة مبالغة من الفعل كفر على وزن فعول، أكول. إذن أصل معنى الآية نحويا: وكان الشيطان كفورا ربه. كفورا صيغة مبالغة، اسم مشتق يعمل عمل الفعل. لماذا؟ كان الشيطان اسم كان، كفورا خبر كان. كفورا صيغة مبالغة منونة تعتمد على المبتدأ قبلها، أي هي خبر، إذن فهي تعمل عمل الفعل المضارع المبني للمعلوم، وكأن التقدير: وكان الشيطان يكفر ربه. يكفر ربه المفعول به، يمكن أن يكون وكان الشيطان يكفر بربه، يتعدى بالباء، الباء تدخل على المفعول به فيكون اسما مجرورا بالباء. ويمكن تقوية المعنى بلام التقوية، حرف جر آخر مثل الباء الذي هو اللام، فكأن التقدير: وكان الشيطان يكفر لربه. اللام داخلة على المفعول به في المعنى، فربه اسم مجرور باللام التي هي حرف جر، ثم نقدم لربه كنوع آخر من أنواع التوكيد، فكأن التقدير: وكان الشيطان لربه يكفر، ثم نعيد صيغة المبالغة: كفورا، وكان الشيطان لربه كفورا. ما معنى لام التقوية؟ المعنى النحوي لها أنها حرف جر، والمعنى البلاغي لها أنها تفيد التوكيد. إذا سأل سائل فقال: عرفنا أن لام التقوية لها معنى نحوي هو أنها حرف جر، ولها معنى بلاغي أنها تفيد التوكيد، فهل لها معنى في مستوى التحليل اللغوي الذي نحن بصدده في موسوعة الفوارق؟ نعم، فالآية تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. سورة الأعراف الآية 154. لربهم يرهبون، السياق أساسه للذين هم يرهبون ربهم. يرهبون ربهم، الفعل يرهب تعدى بنفسه، أتى بعده المفعول به مباشرة: يرهبون ربهم. ثم أردت التوكيد فدخلت لام التقوية على المفعول به في المعنى ليكون اسما مجرورا بلام التقوية، أو اسما مجرورا بحرف الجر الذي هو لام التقوية، فكان تقدير السياق: للذين هم يرهبون لربهم، التقوية بلام التقوية. ثم حدث التقديم لكلمة لربهم كنوع آخر من أنواع التوكيد، فكانت للذين هم لربهم يرهبون. قالوا في المستوى التحليلي للغة لام التقوية تفيد الاستمرارية المطلقة، بمعنى أن الآية لما قالت:
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون، أي للذين تستمر فيهم رهبة ربهم استمرارا لا ينقطع، استمرارا لا يزول. وقلنا إن الرهبة هي أعلى مرتبة من مراتب الخوف، ولكنها هنا لا تزول لوجودها في سياق لام التقوية في الآية. نستكمل في المحاضرة التالية بإذن الله. شكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.